ما هو ال CPA وكيفية ربح المال منه؟ باختصار الاخوان، ال CPA هو ال cost per action، هو الدفع مقابل فعل شيء معين. كاينين شركات كبيره كاينين، هاد الشركات هادي اللي كبيره، المهم شركات كاينين، كاين واحد الشركات في الوسط كيتسموا بال CPA network، شبكات CPA. هاد الشبكات CPA هادو شنو كيعملوا؟ هاد الشبكات CPA مسجلين معاهم مسوقين، d'accord؟ ديك المسوقين اللي مسجلين معاهم هما اللي كيتكلفوا بال marketing. ال marketing لشنو؟ كاينين شركات اخرين، ياك؟ مثلا شركة عندها لعبه، شركة عندها تطبيق، شركة عندها site، خصها تزيد تجيب clients ديالها، فهي كتقدم لهاد الشركة ديال ال CPA network داك وكتعطيها l'offre. مثلا انا اسامة عندي واحد اللعبة اسمها واحد اللعبة الثمن ديالها 10 دولار، كنبيعها، خصني الناس يشريوها، d'accord؟ خصني الناس يشريوها مثلا من امريكا. so خصني الناس يشريوها من امريكا، شنو غنعمل؟ غادي نمشي عند هاد الشركة ديال ال CPA، غنقول لها: شوف، اي واحد شرا اللعبة ديالي من امريكا انا غادي نعطيك عليه 10 دولار مثلا، نعطيك عليه 10 دولار، اي client جبتيه لي نعطيك عليه 10 دولار. هاد الشبكة ديال ال CPA bien sûr هي ما عجبش client، هي خدامين معاها مسوقين. so شنو كتعمل؟ كتنزل ديك l'offre اللي عطيتو لها انا، كتنزلو في ال plateforme ديالها وكتقول للمسوقين اللي معاها: اي واحد جاب لهاد السيد شراء، عملية شراء من امريكا مثلا، انا غادي نعطي عليه 6 دولار. فبالتالي ديك المسوقين كيمشيو كيعملوا مجهود باش كيجيبوا، une fois كيجيبوا واحد ال client لديك الشركة الاولانية من امريكا، الشركة الاولانية كتعطي للشركة ال CPA network كتعطيها 10 دولار وال CPA network كتعطيك 6 دولار، d'accord؟ باختصار اخوان، هذا هو ال domaine ديال ال CPA ولا ال cost per action، d'accord؟ مزيان، okay. so هادشي هذا واضح، ولكن كيفاش غادي يعملوا ال marketing؟ باختصار، ديك الناس اللي كيعملوا ال marketing راه ما عندهمش الحق يطلقوا publicité في فيسبوك، ما عندهمش الحق يطلقوا publicité في انستغرام، في جوجل. يعني باختصار الشركات ما كيقبلوش شي شركة ديال ال CPA. عندهم طريقه واحدة ديال ال marketing هي ال mailing. وشنو هو ال mailing الاخوان؟ ال mailing هو التسويق عن طريق الايميل. مثلا غادي تجيب client واحد، مثلا ب clic وحده غتقدر تصيفط ايميل ل 1000 واحد، d'accord؟ so بهاد الطريقة هذه ديك الناس اللي خدام معاهم CPA، ف 1000 واحد طيح منها شي بركة des offres، راه فيها الخير والبركه. مثلا خصوصا الا كانت شي data مزيانه، ملي كنقول لك data يعني les emails ديال الناس مزيانين، mais نقدروا نجيبوا les emails. المهم هذا بحر كبير، d'accord الاخوان؟ so باختصار، شنو علاقة ال mailing بال CPA؟ ال mailing راه ال mailing هي الطريقة الاساسية اللي كنعتمدوا بها باش نسوقوا les offres اللي كاينين في ال CPA. يعني ما يقول لك شي واحد راه حنا الشركة ديال ال mailing، راه خدامين في ال CPA، d'accord؟ donc CPA ما كيتذكرش، ولكن راه ال mailing هو اللي كيتذكر. كتذكر الطريقة ديال التسويق ولكن ما كيتذكرش المجال الاساسي اللي خدامين فيه، d'accord الاخوان؟